شو رأيك جزورة نلف البحر وندورة؟ غنية ناصيف زيتون ضربت كثير، خصوصي برنامج التيك توك، بحسك انه انت يعني خلص عمل غنية من اي كلمات والباقي علي. المواهب المدفونة مثلا، في اغاني مثلا ما حدا بيسمع لها من 50 60 سنة، هون التيك توك بقول لك الحال عندي، اعطيني الغنية وزحزح على الجنب، ما بتحس. يوم نحضر تيك توكات غنية ناصيف زيتون، غنية جزورة، يعني بالعادة انا الغنية كثير عجبتني، بس حابب اشوف تيك توكات الناس ايش مفظعين فيه. قبل كل شيء اشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس، فلنبدأ على بركة الله. يعني ما شاء الله إذا بتجمع المزز بالجنة ما بطلع كل هاد هون، يعني ما شاء الله بيسان ورفقاتها والذي منه. كنا عجبتكم الغنية كملوا لكم، كملوا ما في أي مشكلة. شو رأيك كزدورة نلف الدنيا وندورة، شط وبحر وأمورة، يا أحلى وردة حاكورة، آخد غمرة صغيرة ونسافر سفرة سفورة. هاي مو اختلى شرحة الحجاب لانا ولين؟ ايه ايه تذكرت هي. اكتبوا لنا بالتعليقات خلينا نشوف ايش كان اسمها، يعني الله يستر من الذي هو اعظم. رأيك كزدورة نلف الدنيا وندورة، شط وبحر وأمورة، يا أحلى وردة حاكورة، آخد غمرة صغيرة ونسافر سفرة سفورة. يعني بدي افهم هذا عاملين copy paste ولا هدول اخوات بعدين؟ ما فهمت يعني. هذا مو نفسه مرة جابوا جورج ومورج، ايش كان اسمه هذاك الصغير، حطوه سيختبروه انه امه لا بتخانقوا، خلوا الوالد يطلع معه عقدة نفسية. يعني زلمة عمل غنية ضربت الترند، قام هنن شاركوها. حبيبنا نصيف شو رأيك كزدورة اعطيه وحدة. ايش الفخامة دخيل شط وبحر أمورة. أحلى وردة بحاكورة، وآخد سافر سفرة سفورة. يا جماعة الخير ما في غير نصيف قفل ملفات كلياتهم، يعني نصيف هو الوحيد اللي سوى الترند على المضبوط. يعني ليش حاسك انه انت طالع معه بسرعة بتصور الفيديو؟ يا طالع يا يطلعوا طبيعي، يطلعوا يا اخي، طلعوا ركبوا السيارة عملوا ترند. الجزورة بتصير هيك على الدورة، ما فهمت طاول، فهموني انا زلمة شوي صعب اتأقلم مع هيك موضوع. شو رأيك كزدورة نلف الدنيا وندورة، شط وبحر وأمورة، يا أحلى وردة. هذا اسمه طبق ترند على المضبوط، مو مثل لعبتي ولعبت لعبت. شو رأيك كزدورة نلف الدنيا وندورة، شط وبحر وأمورة، يا أحلى وردة حاكورة، آخد غمرة صغيرة ونسافر سفرة سفورة. لا تعليق لا تعليق، خلينا نكمل. رجعنا نصيف. شو رأيك كزدورة نلف الدنيا شط وبحر وأمورة. الله الذكاء الصناعي والله خرب الدنيا، ما عم بخلي حدا بحاله. هذا اخوها لنا ولين، خلينا نشوف. معمود. شط وبحر وأمورة. هدول بعمرهم ما اجتمعوا في فيديو واحد، شلون هيك صار؟ نصيف زيتون والله علق عليهم زيادة، والله نصيف زيتون شغلة طلع. شو رأيك كزدورة نلف الدنيا وندورة، شط وبحر وأمورة، يا أحلى وردة حاكورة، آخد يا عمري انتي، بس هالبنت قفلت ملفاتهم كلياتهم، ما شاء الله ربي يحميكي ويحرسك. راح اشوف اليوم مين هو قفل كل الملفات، خلينا نشوف. رأيك كزدورة نلف الدنيا وندورة، شط وبحر وأمورة، يا أحلى وردة بحاكورة، آخد غمرة صغيرة ونسافر سفرة سفورة. مين قفل ملفاتهم كلياتهم؟ والله مو انا، قولنا بالتعليقات. اذا عجبكم الفيديو انسوا like ومتابعة. هادي كورشرز.